المنقوشة شغلة كتير كبيرة، من نحن وصغار بنربى منوعة على الدنيا وبيقولوا لنا أهم ترويقة بالعالم. المنقوشة اللبنانية إن كانت زعتر، جبنة، كشك أو لحمة بعجين، سميكة رقيقة، محمصة أو طرية، بالفرن، صاج، على الغاز أو على الحطب، بالتنور، كيف ما كانت المنقوشة شغلة كتير كبيرة. اليوم 2 تشرين الثاني عيد المنقوشة العالمي، ورح نعيدها سوا. رح نبلش بأكل المقيش من لبنان للعالم تنفرجيهم ونعلمهم عن أهم ترويقة بالدنيا. مشوار المنقوشة ببلش هلا. الحطب بتعطيها نكهة كتير طيبة. هذا الدخان يلي بيطلع من الحطب بتحسه بيعشق مع العجينة مع المنقوشة بقلب الفرن. حتى الحماوة تبع الحطب غير الحماوة تبع الفرن، يعني كمان طريقة شغلها غير، فنكهتها بتطلع مغيرة كليا. كتير طيبة نكهتها، بتطلع كلها مع بعضها عشقة بعضها المنقوشة، وتخلق هالعشق بيننا وبين المنقوشة. المنقوشة أساساً هي أكلة جدودنا، هي كانت منقوشة صاج. أهم شيء ب 66 صنف إنه منقوشتنا معمولة من 35% حبة كاملة و65% حبة طحين إكسترا. وهذا الطحين قدامكم، هذا الطحين المخلوط وهذاك الطحين الإكسترا. في عندك لحم بعجين، زعتر أخضر وبصل وبندورة، سكر وسمسم وزبدة الفستق مع الشوكولا أو زبدة الفستق مع شوكولا وموز. نحن بنقول إن شاء الله بنعيد عليكم، بنعيد على المنقوشة، وإن شاء الله تستمر هذه هالأكلة مع العالم. منقوشة لكتير ناس المنقوشة هي يمكن بس زعتر، جبنة، لحمة وكشك، بس المنقوشة أكتر بكتير من هيك. وعند أبو داوود بجديدة عنده أكتر من 64 أو 68 صنف. فيكم تبلشوا بالزعتر، بالجبنة، باللحمة، بالخضرة وغيره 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 وغيره. كتير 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 كتار. فالمنقوشة هي بالآخر عجينة بتحطوا عليها بيض، بتعملوها أومليت، بتحطوا عليها شوكولا، بتحطوا عليها حلاوة. شو بينقال عن المنقوشة؟ المنقوشة كل شيء. وكمان في منهم على صغير، ليبانيز بايتس. وهيدي مش عجينته سميكي، بتجي مثل العجين رايب، طري زياده. مش صح لانه بنشطحها بنطولها. الزعتر كثير منيح وحامي، حتى انه الزعتر بيوصفوه الزعتر المضبوط. الشتوة حلوة، أجواء الضيعة، الرواق ماكسيموم نهار السبت على بكرة. أخذت مشطح زعتر ومشطح جبنة. ما كتير بلبنان رح تشوفوا أشكال الزعتر هالقد وأشكال منقوشة هالقد كبيرة. بالطول كتير رقيقة على الأطراف مثل كأنها بيتزا، تنلف لفة وحدة، طرية ماكسيموم، خمرة ماكسيموم. ونوعية الزعتر تاخد عقل. قرشة شوي من برا، كتير طرية من جوا، تاخد العقل. والجبنة غنية كتير. طعمة الأرض، ريحة الأرض، ريحة الضيعة، نفس الضيعة اللي بياخد العقل. بيحرز مشوار من كل العالم تتجوا تاكلوا لقمة مثل هيدي عند بولياس بزحلة. مش معقول، مش معقول، مش معقول. كنا على الحطب، لقموشات، مشطح، وهلا وصلنا على الصاج. الصاج شغله كتير كبيره. وصلنا عند فرن الحلوه يلي هو بأبلح صار له اكثر من 30 سنه. شفناهم عم يشتغلوا ورا. واو، رقيقه ماكسيموم، زعتراتها غير شكل، لونهم اخضر اخضر.
واو. زيت كمية العجينة، الفرق انه ارق، تنفتح اكثر بكثير، والصاج بتضرب الحرارة من تحت مش من فوق. هذا الفرق بين الصاج وبين الفرن. بنوصل على منطقة بعلبك وبيتغير السيناريو، بيصير عندهم منقوشة بعتقد ما في منها اثنين بالعالم، يلي هي منقوشة التنور. بعدها على الطريقة القديمة، بعده التنور معمول من الباتون، بعدها على الحطب. خفيفة مثل الهوا، بتحسه بالزعتر، عجينتها كتير خفيف، تحميصتها من برا بتاخد العقل، وبدها شطارة. الجبنة ما بدها نعمل مفتوحة، لأن أساساً التنور هو باتون وبيتلزق من فوق، فالزعترات بيقشطوا عنا. الجبنة زيت الشيء بتتسكر، الجبنة بتضلها جوا دايبة كتير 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 منيح. إحساس لا يفسر. عمون زعرور إلي 10 سنين بخبز على التنور. الطحين اللي بنخبزه وعلى الحطب هو اللي بيخلي المنقوشة طيبة، وهي طبعا نفس الأكل اللي تبقى عم تخبز تبقى نفسها طيبة على الأكل. سقنا وصلنا على الساعة 11 عند أمون زعرور براس بعلبك. مشوار تقريبا شي 3 ساعات، بس بيحرس لأنه بتوصل لهون تسمعوا قرشة المنقوشة يلي معمولة على التنور، من أهم نقيش بينعملوا بلبنان كله. مثل سفنجة من جوا، محمصة من برا مثل البسكوي، زعتراتها خضر ولا ألذ من هيك، طعمة الحطب، النفس الضايعة، بترسم البسمة على الوجه. منقوشة الزعتر خاصة تنور ما بنشبع منها. مشواري بياخدنا على القاع، هي أول مرة بيجي على القاع، وبوعدكم قريبا رح أرجع تنعمل حلقة. منطقة شوي بعيدة على حدود، بس حلوة كتير، فيها حياة، فيها فريشنس اند بوزيتيف فايبس. منقوشة تنور مش معقول. بعلبك ملوكة، بالقاع تنور مارليس، اكتشاف حلو كتير. لأنه المنقوشة هي مش بس زعتر، لأنه منقوشة هي ترويقة غدا وعشاء، في منها زعتر، جبنة، كشك، وأكيد لحمة. وقفنا على راس بعلبك عند أبو النفس، احضروا حلقة راس بعلبك وتعرفوا على الزلمة يلي ما عنده تليفون، ما بينزل على بيروت، عايش على البركة ومبسوط أكثر مني ومنكم. رح يحضرنا شوية لحمة، بنروح عند الفران وبنعمل لحم عجين غير شكل، تنعيد سوا نهار المنقوش العالمي وننبسط بغدانا. لكن سفيحة لحم عجين، هون نص كيلو. ساعة بتكون اللحمة طازة، مخلوطة مزبوط، كلها بهارات، فيها سماق، معمولة بعجينة غير شكل، رقيقة لدرجة بتشوفوا من خلالها، اطرافها محمصين بفرن على المازوت بس كعبه حديد مش حجر. عصرة حامض فيري جوسي، مثل تشيبس، يعني بتبلشوا ما فيكم توقفوا. المنقوشة يا ريت كل يوم عيدك. المنقوشة مش بس منقوشة زعتر وجبنة، وفي بالعكس في منقوشة صفيحة بنقولها لحمة بعجين، بندورة وبصل ولحمة، وكمان لحمة وكفتة كتير طيبة
زعتر، جبنه، كشك، وعلى وقت الغداء لحمه بعجين او كفته. لحمه مع بندوره بتكون لحمه بعجين، لحمه مع بقدونس بتكون كفته. وبيبعلبك ملوك اللحمه عالسيخ، غنيه كتير. واو، فيري جوسي، وعجينتها عظيمه، ما بدها الا صحن حمص ودب بقلبها. هذا الصاج بطون، هذا طعم خبزه مثل خبز التنور القديم. افران ببيروت قد ما بدكم، عالصاج كلنا بنعرف، بالتنور بتروحوا او على عكار او على البقاع. بس صاج معمول من البطون هيدي جديده، تعرفت عليه من شهر بيدر الاحمر ورجعت 3 ساعات طريق ترجع انا دوق وندوق سوا لقمه سهيله يلي بتاخد العقل. واو. لو عندهم مطار هون كنت جيت مره بالجمعه. المنقوشه اللبنانيه، بعتقد اليوم صار عنا جواب على كل شيء. المنقوشه هي صاج، فرن او تنور، هي غاز او مازوت بفرن حديد او حجر. المنقوشه هي زعتر، كشك، جبنه، واكثر من 64 نوع، كل واحد بيقدر يخترع اللي بده اياه. المنقوشه هي صغيره، وسط او كبيره، او حتى فطير كتير صغيره. منقوشه بتجي مفتوحه او مسكره. الجبنه مسكره انه بتدوب احسن بكتير، الزعتر بيجي النار من فوق بيستوي وبيطلع اطيب بكتير، والزيت بيتبخر شوي تا ما يعمل حرق. اليوم تعلمنا وتعرفنا على ناس بتعمل منقيش بتاخد العقل. عملنا برمه بلشت من جلديب طلعت للحدود ورجعنا على البقاع الشمالي. اكل روعه، ناس بتعقد، احساس قد ما بدكن. انا كثير انبسطت وعيدنا هالمنقوشه اللي هي بكل فخر لبنانيه، منقوشه لبنان، المنقوشه اللبنانيه، الترويقه اللبنانيه بكل فخر. هي هويتنا، هي لقمتنا بتجمعنا باحلى بلد بالعالم. وان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا الفيديو وتخبروا كل اصحابكم بالعالم كله سوا عن المنقوشه اللبنانيه. كلنا المنقوشه باحلى بلد بالعالم.